اذا نبقاو في الموضوع الخوت. علاش الجزائر بطيئه، واقفه، ما كتزيدش؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. كي راكم، لاباس؟ الحمد لله سيدي، مرحبا بك. راك تسمع فيا مليح؟ لا، ما كنسمعكش، لا، ما كنسمعكش. معليش، المهم راه على بالي بلي راك تسمع فيا. على بالك على راك زعفان اليوم؟ اي، راك تكحل على الاخر ستاد تاع ايت احمد. رابحين اليوم، ربحنا الماتش والجمهور ما شاء الله. الحاجه الزوجه اللي راك تكحل عليها وراك مقلق منها، تبون اليوم قتلكم، قلع لكم سواديركم، اقسم بالله قلع لكم سواديركم. من قال حنا 14 دولة افريقية سمحنا لها في الدين، ماشي نشرو الذمم كيما شي ناس اللي يشرو الذمم، كيما شي ناس اللي يتسلفوا الدراهم باش يبنوا ستاد نخلعوا فيه، ستاد واحد نخلعوا فيه. بصح المشكل يا كيفاش تردوهم بال triple. الشعب تاعكم راهي قاسي يا جدك، الشعب تاعكم والله لا راهي قاسي. اليوم بنت الحقيقة تاعك، الجزائريين اليوم عرفوك باللي انسان منافق وانسان حقود وتكره الجزائريين وتلعبها خوتي الجزائريين. انا ماشي خوك، انا انت اكره واحد نكرهك. انا خويا أقسم هو اللي بالله. ولداتو ليا امي، انت اش خويا؟ اش بيني وبينك؟ يا روح تخرا، كي انت كي خوك. هذا روح اش بيني تخرا. وبينك؟ انا الجزائري خويا هو اللي ولداتو ليا امي، خويا هو اللي شركاتو معايا الجنسية انا وياه. انت اش بيني وبينك؟ خويا غيطلع يسبني؟ انت ما خوياش، انت ما خوياش. انا كندير معاك السياسه، ما خوياش نتايا. انا كندير معاك السياسه، انت ما خوياش. اش بيني وبينك انايا؟ انت شار مشروك معايا في الحالة المدنيه؟ شمسطي ولا مالك؟ خويا هو اللي ولدته ليا امي، وخويا الثاني هو المغربي اللي كنجمع انا وياه الله الوطن الملك. انت كندير معاك السياسة وكنقول لك خويا، اش بيني وبينك؟ انت عندك عمك تبون، انا عندي صاحب الجلاله. اش بيني وبينك انايا؟ الا قلت لك خويا حيت كندير معاك la politique، الا قلت لك بغيت لك الخير حيت لا ناضو عندك المشاكل غتهرب وتجي عندي، داكشي علاش بغيت لك الخير. ولما كنقول خويا ما كنقولهاش لك انت، كنقولها لواحد المغاربة اللي كاينوا تما في الصحراء الشرقية كيبقاو خوتي. اما انت ما عنديش علاقة بك اصلا. انت عندك عمك تبون، انت عندك الجيش الوطني الشعبي، انا عندي القوات المسلحة الملكيه. ولا بغيت لك الخير غير باش تبني البلاد، وماشي واحد النهار تقول لي باغي نحرق نجي عندك ولا باغي نهرب نجي عندك. بغيتك تبني بلادك وتبقى في بلادك، بغيت لك العز، اما الدل راك فيه. وريني اخويا امين. بلاتي، ولكن خويا كنا ننتظر من كولومبو. مرارا وتكرارا، انا اخر انسان فوق الارض نثق فيه، وتنقولها ماشي كنخر، اخر انسان نثق فيه هو الجزائري. انا نجلس معاك ولكن ما نثقش فيك. علاش؟ انت رئيس ديال بلادك جبتيه بوضياف من المغرب وفنيتيه في المباشر، ولد بلادك من المغرب تبتيه وجبتيه وفي المباشر راك شفتيه اش درتي ليه. انت كانوا عندك الحركة ولاد البلاد كيبيعوا ولاد البلاد، انت بلادك الحركة 132 عام هما تيبيعوا بعضياتهم. انت كان عندك العشريه ولاد البلاد كياكلوا بعضياتهم. هذا واقع. واش غنثق فيك انا؟ بوضياف الله يرحمه السي رضوان قضاو به الغرض، يدوزوا به باش يقنع الحسن الثاني والحكومة المغربية يدوزوا واحد المرسوم في الجريدة الرسمية المغربية. غير داز المرسوم صفاوها له sur place. شوف، لما كنقول ليه هاد الهضرة راه ماشي كنطيح منك، تنقول لك الواقع. 132 عام ديال الحركة، الحركة كانوا كيبيعوا البلاد، كيبيعوا بعضياتهم مع بعضياتهم. جات العشريه غير بيناتكم، ما كانش البراني، كليتوا بعضياتكم. جابوا ضياف عيطتوا ليه بيناتكم، كليتوه. دابا غير بيناتكم، شي ما كيبغي الخير لشي، غير بيناتكم، غير بيناتكم. غنثق فيك انا، غنثق فيك انا، نتوما مع بعضياتكم. هذا واقع، ماشي تنكذب عليك، تنقول لك الحقيقة وكنستعمل معاك la politique. ما غنبغيش لك المضره، غنبغي لك غير الخير، c'est normal، حيت انا من طبعي ما كنبغيش الناس الاذيه. داكشي علاش كندير لك هاد اللايفات، حيت انا من طبعي ما كنبغيش للناس الاذيه، حيت لا تاديتي انت غنتادى انا، حيت انت على الحدود ديالي. ماشي من صالحي تكون المشاكل على الحدود ديالي، ماشي من صالحي تكون الجزائر فيها الازمه. داكشي علاش كنقول لكم تشبتوا بالرئيس. ماشي من صالحي انايا تنوض المشاكل في الجزائر، حيت غيهرب عندي. شنو انا غادي ندير؟ ندير الشبكه؟ ما يمكنش. غنفتح بابي، غنتعامل معاه انسانيا، حيت كاين عائلات مغربية مجوجه بجزائريين وكاين جزائريين مجوجين بمغاربه. هذا واقع. كنستعمل معاك la politique، كيف ما تبون تيقول لك الشعب المغربي الشقيق تيستعمل معايا la politique. وريه شوف علاش الجزائر كتمشي بشويه. لا لا لا، البالوعات. وريه علاش الجزائر كتمشي بشويه، وريه. نوري له البالوعات، مازال ما كملناش كاع داك الفيديو اصلا. وريه. المواطنين وسلامة المركبات. بالوعات هذو اللي راهم هنا عندنا هنا في الحي هذا راهم منعدمة، كاين وين يكونوا كاينين، كاين وين ما كاينش، كاين وراهم يخرجوا لنا الحشرات الضارة كما les taupes، كاين كيسموه وراهم يخرجوا لنا الحشرات الضارة كما les taupes، كاين وراهم يخرجوا لنا الحشرات الضارة كما les taupes، كاين كيسموه، ويشكلوا خطر على الحي وعلى السكان. كان عندنا problème تاع اهتراء طرقات، الحمد لله راه بفضل السلطات المعنية رانا قضينا على اهتراء طرقات بنسبة تاع 90%. اليوم راه عندنا المشكل والاهم هو البالوعات الطويلة والمفتوحه. القوة الضريبة. القوة الضاربه. خويا الصغير قال لي هكا خويا سير VIP. انت ما عندك ما دير بالبيه اصلا. انا وعندي البي ديالي، انا عندي البي، عندي. الجزائري فايق صاحبي، فايق صاحبي، فايق فايق. ولكن غادي ندي معايا السي امين غدا ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. بلاتي السي رضوان واحد الفيديو يلا طاح هادي 32 دقيقة من الملعب باش نشوفوا الملعب علاش غادي نمشيو غدا ان شاء الله. ها راه ليا. Dommage الخوت، ما كرهتش نعطيكم البيه ولكن ها شي شكون شحال زوين يكون عندك خوك صغير تيفكر فيك، تيشري بيه ويقول لك هكا خويا تمشي. ها انت السي رضوان. شتي علاش قلت لك خويا هو اللي ولدته ليا امي في الحالة المدنية. راه كاع ما كيتفرج في ال live بالمناسبة، كاع ما كيتفرج في ال live، ولكن خويا هو اللي ولدته ليا امي في الحالة المدنية. يشري البي ب 1000 درهم ويقول لي خويا هاك سير. حتى الجزائري كتاكل خوك. تفضل. هانا شوف هنايا، ها هو 34 minutes، شتيها؟ ها هي هانا جديد. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات طفاو الضوء، وفي هذه اللحظات غتكون بعض التجارب كما كتوضح الصورة. فنتمنى والله نعيشوا شي حويجات اللي هما جداد عاود، لان كيبان ليا بحال ما غاديش كاع على هذا الملعب. الجزائر تمشي ببطء. علاش؟ علاش ولاية بحال هذه؟ هي لهذا السيد هذا صاحب هذه القناة والله ما كنعرفوها السي رضوان، والله ما كنعرفو شخصيا وديما متبعو، حيت كيحرث الرباط تمارس لا كل شيء، كاع المناطق كيدور فيهم وكيصور. برافو عليه. الا كنطيح معاك ال niveau الجزائري قسما بالله، على ود باش توعى، على ود باش تفيق. ولكن ما بنادم اللي عزيز على باباه الغيس يبقى في الغيس. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا اخويا. سيدي رضوان لاباس عليك؟ اول مرة. Je participe معاك في le live ديالك. مرحبا بك اخي، مرحبا بك. انا متبعك من depuis longtemps. مرحبا. شوف، غادي نقول لك واحد الكلمة حبيبي. قلتي واحد السؤال، علاش حنا درناه وهما ما داروش. كاينه واحد la vidéo ديال الحسن الثاني الله يرحمه، هز الفاس وكيحفر في واحد ال barrage ديال الماء في les années 60 je pense. حنا فاش خدينا الاستقلال، هذاك c'était un message. C'était quoi? نوضوا يا المغاربة تخدموا، نوضوا تخدموا وعريو على كتافكم وبنيو بلادكم. هذا هو le message ديال feu Hassan II. خوتنا هوك فاش خداو الاستقلال قالوا لهم لا، انتم عندكم الشهاده، حنا البلاد تعطيكم الدراهم. Ils ont créé un peuple de fainéants. C'est des gens qui ne travaillent pas. C'est là où il y a la grande différence. تماما. ما عرفتش واش vous avez compris ce que je veux dire السي رضوان. متفق معك اخي. حنا عندنا، حنا à partir de l'indépendance ديالنا نضنا خدمنا، الفلاح دار الفلاح، الطبيب خدم، قرينا، بنينا، نمينا avec les avantages, les inconvénients كاع اللي دوزنا. كاينه حاجه، une histoire, une petite anecdote اللي بغيت نعاود لك. J'étais en Espagne avec ma famille, ma petite famille. J'ai eu l'occasion de rencontrer un chirurgien algérien. والسيد هو ومراته وجوج وليدات qui avaient le même âge que mes enfants. Donc انا بدينا نتذكروا، بدينا نهضروا، forcément الدراري بداو يلعبوا بعضياتهم. واحد الوقيته جا السيد جلس حدايا، قال لي منين انت؟ قلت له انا من المغرب. شاف مسكين عيا يصبر. واحد النهار الاخر ويقول لي السي فلان، غنقول لك واحد الكلمه. هذا chirurgien ومراتو médecin à Alger. قال لي هادشي il y a 5 6 ans، قال لي انتم المغاربة همه. J'ai fait le con وانا نقول ليه بحالاش همه السي فلان؟ زعما اش بغيتي تقول بهمه؟ قال لي لباسكم همه، ماكلتكم همه، هضرتكم همه. قال لي c'est à ce moment-là que j'ai compris que حنا بزاف، on est à des années-lumière. واحد الجملة ديما انا كنقولها: لا تحسبن الميرنة سرديله، الميرنا ميرنا والسرديل غير سرديل. تحياتي سيدي رضوان. تحياتي خويا. احبك في الله. الله يحفظك حبيبي، شكرا بزاف اخي، تبارك الله عليك. هو راه هادشي اللي قال لك هاد السيد راه هو اللي كاين. شوفوا غير من خلال الهضرة ديال واحد جزائري ولا في ال live، كنهضر على ال live دابا انايا، والهضره ديال واحد مغربي، كيبان لك الفرق، كيبان لك الفرق ما بين واحد مربي تربيه حسنه والكوشليط، ماشي الكوتليط، الكوشليط. علاش اخوتي؟ علاش؟ C'est dommage, c'est dommage اصاحبي الجزائر تكون بحال هكا. والله الا dommage, dommage اصاحبي. قلت لكم مقلق، ما كنتش باغي ندير live. انا كون مقلق، كون زعفان، ضرب راسك مع ذاك الحيط موراك، ماشي شغلي فيك. اولا تحياتي لخوك الصغير، ثانيا الحاجة الله يخليها لك وتحياتي ليها والله يحفظها لك يا ربي ويطول عمرها. انا اكاد اموت فخرا وغبطه. اولا كنهني نفسي انا لكوني مغربية وافتخر بمغربيتي حتى النخاع. اليوم شفنا واحد الانجاز اقل ما يمكن يتقال عليه هو انه يقدر يرتقي للسحر او للمعجزه. كلنا شفنا الملعب ديال مولاي عبد الله اليوم كان عبارة على تحفة فنية بلمسات مغربية اصيلة قحه بالزليج المغربي. وكنرجع نقول لي في يدو ما بقاتش في اش كتقولوا له copier-coller، ما بقاتش في copie، ما بقاتش في copier-coller. لا، خص اللي في يدو ديالنا ودرناه في ملاعبنا، لمسات مغربية اصيلة. وما زاد القلب غبطة وسرور ليا انا بعد عن نفسي هو التدشين ديالو من طرف ديال الامير مولاي الحسن، اللي بالنسبة لنا حنا لينا وليدنا، بالنسبة لنا حنا خير خلف لخير سلف، وفي نفس الوقت هو كابوس، هو كابوس وجاثوم. ناري اليوم حيحت عليك رضوان، اليوم مشيت بعيد، ما عرفت انبهرت في راسي. اصحح لي التراث، انت تخليني اختك غلطه وغير غاده وساكت وساكت. ايه راكي دايرة المصطلحات ضابطه اش من الله الله. والله الا بالنسبة لنا حنايا فخر، وهو خير خلف لخير سلف، ولكن بالنسبة للبعض والعالم الاخر والزازاير هو كابوس، هو جاثوم، هو شوكه في الحلق ان شاء الله الرحمن الرحيم. لانه الحمد لله تبارك الله عليه تيفكرنا بالمرحوم الحسن الثاني، وبكيتيني التراث ملي جبتيه الحسن الثاني تغمده الله برحمته، ذاك الرجل اللي لن يتكرر، ذاك الرجل الذي يدرس المغرب كتب عليه الله يعيش. شكون يقول هاد الهضرة هادي وشكون يقول هاد الكلام هذا؟ غير واحد عارف اش زرع في الشعب ديالو، عارف كما قال ذاك الاخ اللي هز الفاس بيديه كيقولنا نوضوا تبنيو بلادكم. وكملات الفرحة ديالنا اليوم ملي شفنا سيدنا نصره الله وايده واطال في عمره، والله يشافيه ويعافيه، الملك الحنون مول القلب الكبير. وعلاقتنا مع ملكنا ما يفهمها وما يحس بها غير حنا، لاننا كيف ما كنقول انا دائما حنا المغاربة عندنا اب ماشي زوج الام، عندنا اب اللي يصوتنا وما يصرتناش، عندنا اب اللي مضغنا بالعامية ديالنا وما يصرتناش، ويربينا ويقرصنا باش نكونوا شان وهمه في وسط الناس. ما عندناش زوج الام اللي يحيد اليتامى حقهم ويفرقهم على ولاد الناس. عاش ملكنا الحبيب، وعاش الشعب المغربي، وعاش المغرب، والله ينصر سيدنا، والله يخلي بلادنا دائما للامام، ولا عزاء للحاقدين. اما لسؤالك خويا رضوان واسمح لي، علاش الجزائر بقات اللور اللور؟ غتبقى اللور اللور وعمرها ما غتزيد للقدام، ما حدها حاطانا في راسها وما حدها حاضيانا، وهذيك دعوه الشرفة اللي مازال متجدره وغارسه في الجزائر من ايامات محمد الخامس رحمه الله عليه، اللي هضر عليهم وعيا ما يحامي عليهم في ميريكان، ومن ايامات الحسن الثاني اللي امن لهم وغدرونا الغدر فيهم في الدم ديالهم، عمرهم ما يكونوا رجال. ودائما حنا الفوق الفوق، ودائما غنكونوا بشاننا وبعزنا وهيبتنا، وغيبقاو هما لتحت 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 اسفل السافلين. تحياتي. هاكا تيتي نديرو ختامها هاك يا واخا نعرفوا نخليو فيها روحنا وقاتنا وصحتنا كيف ما كان الحال، هذه البلاد كتب عليها الله انها تنجح. ها هي صافي. تحياتي لك اختي آه، تيتي، خويا، شكرا شكراً. بزاف اختي، مرحبا بك اختي، مرحبا مرحبا مرحبا. والجزائري ما يبقاش فيك الحال لما نقول لك انا ما نثقش فيك، انا ما نثقش في واحد اللي قتل لي خويا، عندي اكثر من 20,000، عندي تقريبا شي 30,000، ما عنديش le chiffre exact ديال الجنود المغاربة اللي قتلهم الجيش الجزائري. انا ما ننساهاش، انا ما نثقش فيك خويا. الجيش ديالك الوطني الشعبي قتل لي خوتي، نثق فيك انا انت كجزائري؟ والله ما نثق فيك.